وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته كيف حالك يا محمد بخير والحمد لله يا ابي هل انتهيت من حفظ السوره التي امرك الشيخ بحفظها نعم يا ابي وبهذا اكون قد حفظت سبعه اجزاء كامله ما شاء الله ما شاء الله لا تنسى الجائزه الكبرى يوم تحفظ القران الكريم كاملا ان شاء الله يا ابي هل جئت تطلب شيئا نعم جئت لاخبرك ان العمال جاءوا لياخذ كل منهم اجرته ولم تركتهم بالباب فليتفضلوا <applause> السلام عليكم يا حاج خميس وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته مرحبا يا احبائي تفضلوا تفضَّل! تفضَّل! ها! هل رضيتم؟ جزاك الله عنا خيرًا، وبارك الله لك في مالك. وبارك الله لكم فيما رزقكم السلام عليكم يا خميس وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته تركت زوجتي تضع في المنزل ولكن ولادتها متعسره فجئت اطلب منك خمسمائه ورقه حتى انقلها الى المستشفى فتضع هناك تفضل هذه سبعمائه ورقه هذا كثير جدا ربما تحتاج الى مزيد من المال ولكنني لن استطيع رد الدين الا بعد بيع محصول القطن لا تشغل بالك بهذا الامر هيا اسرع كي تدرك زوجتك يسر الله لها هل تكتب هذا الدين ماذا تقول يا رجل انا اثق فيك هيا اسرع جزاك الله خيرا لقد شرفتنا بزيارتك العزيزه هذه يا حسين جزاك الله خيرا يا اخي إنما أردت الاطمئنان عليك بعد ما حدث لك في المرة السابقة. الحمد لله، لقد كان هذا الحريق سببا في توبتي، ولقد عوضني الله عز وجل خيرا مما فقدته. وكيف حال تجارتك مع محمود؟ نحمد الله، أرباحنا تزداد يوما بعد يوم. ذلك وعد الله يا أخي، فالله عز وجل يقول في كتابه: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب الحق يقال انني رايت في تجارتي مع خميس كل الخير السلام عليكم وعليكم السلام, السلام ورحمة, الله ورحمه الله وبركاته مرحبا بالعم ابراهيم علمت ان اخانا حسينا موجود فجئت لاسلم عليه بارك الله لنا فيك وأعطاك الصحة والعافية جزاك الله خيرا يا خميس على معاونتك للمحتاجين من أهل القرية وإقراضهم ما يحتاجونه من المال ولكن هناك أمر مهم لا بد منه وما هو يا عم إبراهيم؟ لا بد من كتابة الدين كما أمرنا الله سبحانه ولكنني أتحرج من كتابته وأخاف أن يظنوه كمبيالة كن كما كنت أفعل معهم من قبل. لا يوجد أدنى حرج في ذلك، فقد أرشدنا الله سبحانه وتعالى إلى كتابة الدين في كتابه حينما قال: "يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه" فاكتبوه وليكتب بينكم كاتب بالعدل ولا ياب كاتب ان يكتب كما علمه الله فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا فان كان الذي عليه الحق سفيها او ضعيفا او لا يستطيع ان يمل هو فليملل وليه بالعدل وزاد الامر توثيقا حينما قال واستشهدوا شهيدين من رجالكم فان لم يكونا رجلين فرجل وامراتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل, ان تضل احداهما فتذكر احداهما الاخرى ولا يابى الشهداء اذا ما دعوا وقد شرع لنا الله سبحانه من أجل التيسير أننا إن لم نجد رجلين أحضرنا رجلا وامرأتين لتكون كتابة هذا الدين موثقة تمام التوثيق. ولكن الذي يفهمه الكثيرون أن كتابة الدين تعني انعدام الثقة في المدين. ليس هذا بالتأكيد، بل شرع الله كتابة الدين حفظا للحقوق. وخوفًا من انقضاء أجل المدين فيموت وفي رقبته دين ويضيع حق الدائن، فلا ينبغي أن يغضب أحد من كتابة الدين ما دام أنه شرع إلهي. ولكن في كثير من الأحيان يكون الدين بسيطًا لا يحتاج إلى الكتابة والاستشهاد عليه. هنا يأتي قوله تعالى: ولا تساموا ان تكتبوه صغيرا او كبيرا الى اجله ذلكم اقسط عند الله واقوم للشهاده وادنى الا ترتابوا فالمولى سبحانه وتعالى يرشدنا الى كتابه الدين كان قليلا او كثيرا الى اجله ولكن هل تدخل المعاملات التجاريه في هذا الباب استمع الى قوله تعالى إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم فليس عليكم جناح ألا تكتبوها وأشهدوا إذا تبايعتم. فقد استثنى الله البيع الذي يكون بالحاضر يدا بيد، فلا بأس من عدم كتابته تيسيرا للعمليات التجارية حتى لا يدخلها تعقيد. ما أحكم شرع الله. حقا إنه شرع إله حكيم.